Ching chang chong, ça pas aidé. Il parle en thaïlandais, ça pas aidé. Tu t'es mis dans la merde, t'as pas idée. Ah, il t'a mis les menottes. Ouais. Tu réponds plus aux potos. Ouais. Il fait le fou, il fait le mac. Ouais. En boîte toute la night. J'attends son appel, ah, il t'a mis les menottes. Ouais. Tu réponds plus aux potos. Ouais. Il fait le fou, il fait le mac. Ouais. En boîte toute la night. J'attends son appel. Non, il t'a pas jeté de sort, c'est toi qui es fait. Petit costard Louis Vuitton, c'est vrai qu'il est beau gosse. Tu veux l'impressionner en boîte, tu sors les Louboutins. Tu comptes rentrer avec lui, mais il s'arrache avec une autre. Ouais, qui est venue à sa table pour gratter deux, trois revêts. Il te fait mal, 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 faut que tu tailles, tailles, tailles. Va te sucer ton sang et te dire bye, bye, bye. Il t'a mis les menottes. Ouais. Tu réponds plus au poteau. Ouais. Il fait le fou, il fait le mac. Ouais. En boîte toute la night. J'attends son appel, ah, il t'a mis les menottes. Ouais. Tu réponds plus au poteau. Ouais. Il fait le fou, il fait le mac. Ouais. En boîte toute la night. J'attends son appel. Il va te ching chang chong. Ça pas aidé. Il va te ching chang chong. Ça pas aidé. Il va te ching chang chong. Ça pas aidé. Il va te ching chang chong. T'as pas aidé. Ah, tu t'es mis dans la zère. Ouais. Laisse-moi finir mon verre et je vais te dire la vérité. Il fait son sketch à toutes les meufs avec ses Christian Dior. Je jure ma soeur, mais toi tu vois pas qu'il t'endort. Il avait promis de partir avec toi aux Maldives, mais tu vois pas que t'es pas la seule sur son. السلام عليكم البنات، اش اخباركم؟ بخير؟ صباح الخير. دابا راه 9 ديال الصباح قل ربع ساعه. انا غاديه للخدمه دابا وبغيت نصور لكم فيديو، غنطلع لكم طليله نقول لكم كي دايرين، لاباس، بخير، كي دايرين مع هاد الجريحه حتى الصباح. تيصبح الحال بارد بزاف صراحه. ايوا واش تعاودوا؟ كلشي لاباس؟ اش اخباركم؟ واللي في المغرب كي غادي مع الجو ديال المغرب؟ قالوا لي بلا بارد بزاف. تهضر معكم القرقه في سناني. الطوموبيله باقا بارده، ماشي مشكل. المهم دابا غادي للخدمه، غادي نبدا الخدمه ديالي مع 9. اليوم غادي ندير tamponner على حساب نشوفوا زعما واش عندي كورونا ولا لا. كنتمنى ان شاء الله يكون كلشي مزيان. غنديروا هذاك rapido اللي كيدار في نص ساعه كتخرج لك النتيجه، يعني غتبان لك النتيجه في البلاصه. المهم غنشارك معكم النتيجه كما كانت. واخا هذاك rapido كاع ما كنتيق فيه، حيت نكسر واحد البنت صاحبتي كانت مرضات وكانوا فيها العلامات ودارتو تقريبا 5 المرات اللي دارت هذاك rapido وما بانت لها حتى شي حاجه، حتى داروا ليها هذاك ديال 24 ساعه عاد بان ليها بلا راها يعني positive الكورونا فيروس. ايوا هكاك علاش ما صراحه ما تقتش بها. هذه ثاني مره غادي نديرو، ولكن مع ذلك ما تيقاش صراحه، حيت ما كنظنش 100% كيعطيك النتيجه exacte. قولوا لي بصح التليفون الجديد، راه كنصور لكم تليفوني الجديد بان ليا كيدير الفيديو زوين. غنشوف ملي غندير ليه المونتاج كيفاش غادي يخرج. صراحه هاد التليفون اللي بغى الكاميرا زوينه ياخذ هذا، الكاميرا وال charge. بحال البارح، يعني من اول البارح وانا مخدمه، خدمته خدمت به في الليل وكلشي، وتيشارجيت فيه l'application خصني ندخل فيه، يعني خدمت به شويه. وعاد البارح ضليت خدامه بين النهار كامل في الخدمه، راك يعني مع الخدمه ما كنديروش شي حاجه اللي بزاف. ضليت هازه النهار كامل وانا كنصايب ليه في l'applicazione واتساب انستغرام داك التخربيق. وفي العشيه مشيت للدار ب 85%، يعني واخا شاد ال charge كامل. خرجت بكري باش ما نوصلش معطله، الساعه بان ليا غندوبل وغنمشي في حالي، غنحط طريق عامره من اللي ما بغيتش ندوبل انا نغامر، حيت راه مازال ماشي bravissima في السودان، يعني خصني ما ندوبلش. غاديه ب 54. اوف، ديما كنلقى الجراره ولا شنو هو التراكتور ديما معطلنا. ملي كتكون الطريق خاوية كندوبلو، ولكن دابا كاين في ال courbe ما بغيتش ندوبل. شوف ال courbe كنقربنا ليها، خص شي واحد يخرج ليا. المهم انا وصلت دابا للخدمة، غادي نباركيتي ونمشي ندخل. بلاصتي ديما كنجي بلاصتي فيها عالية. وصافي دابا جا، يعني وصلت في الوقت هو هذا، خصني نجري باش نمشي نبدل حوايجي. المهم نكملوا الفيديو من بعد. عرفتي نازله مثقلة دايرة طاقية والكاسكور والليقات وماسكرين، لا شفتوني تخلعوا كلكم غادي زابونا من عندي. المهم تما دخلت في الاول حيت كاين تما فين كنطبع، وهنايا كنجي للاقسام اللي كنخدموا فيهم، كنبدل حوايجي هنايا، من بعد كنمشيو عند البولمين ولا كيجيب الدراري نجيبوهم. Ciao. Ciao. Sì. Grazie. ناري البنات غادي نمشي ندير tampone. غادي نمشي ندير ال tampone. عرفتو فيا السخانه في نيفي، كي غندير ليها؟ ناري ما كرهتش كنا ما خلونيش نديرها، عطيتهم الاذن وندمت. حيت ماشي obbligatorio، يعني تقدري تقريبا ما ديريش، لكن حيت دابا شهر هذا باش انا عطيتهم الموافقة ونسيت، كون داروه ليا الغد كنت غنديرو صافي ormai fatto. ترى دابا دا الشهر جاتني صعيبة، وبالاخص فيا السخانه ودا fastidio راكم عارفين. المهم غنمشي دابا ونشوف شنو come va، غنقول لها راه فيا السخانه في نيفي ونشوف واش غديروا ليا ولا لا. المهم انا كنتسنى هنايا، كلشي كيتسنى يدير ال tampone والبرد وخصني نديرو، نتسنى نص ساعة عاد نشد النتيجة. المهم كنجلس. Lo faccio solo da questa parte, ok? Qui sei sicura di non averlo, né? Sì. Ferma, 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 ferma perché te lo devo far bene comunque, eh. المهم راني درت دابا ال tampone، ولكن داروا ليا غير من Unutarım seni ömürlük düşmezsen ya da sen Geç bir defeli dönme geri. تخرج لك في النتيجة falso positivo وتصدقي واحله. المهم حاولوا جربوا، داروا ليا من وحده. المهم البنات هذا هو التحليل، هو خرج ليا négatif زعما الحمد لله، تهنيت بعدا. ديرين وحده ديك التجربة ديال الحمل. كنت طالعه ليا جوج شرطات نسحب راسي حامله. المهم هذا هو التحليل اللي درنا rapido، نص ساعة تقريبا، درتو مع 38، عطاو ليا مع 53 نص ساعة، حيت كتبقاي زعما كتجي قبال وكتسناي وداكشي الساعة كاع ما كيتعطلش بزاف. بان ليا 15 minuti مكتوب هنايا fatto.